السلام عليكم، كيف دايرين اخواتاتي وصحاباتي والاميمات الغاليات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، وتكونوا ان شاء الله بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. ونبداو الكلام ديالنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف دايرين اخواتاتي مع هاد الصهد وهاد الصهودات؟ اختي كاين شي تبحار ولا غدار؟ اي والله يرحمنا الصراحة، هاد الايام كاين الصهد بزاف والحرارة بزاف، غير ديال البحر وديال piscine وصافي. هادشي اللي كاين البنات. بعدا كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. غبرت عليكم اختي والله الا شحال ما بقيت مونطيت هكا شي فيديو مصوره، كنصور ولكن العكز ما كن صافي مع الصهد وراكم عارفين والله الا بنادم تيعكز. ايوا اختي جيتكم في هذا الفيديو هذا، نتمنى يعجبكم ونتمنى ما تبخلوش عليا من واحد ال like فضلا وليس امرا. واللي كتشوف القناة ديالي اول مرة تشترك وتفعل الجرس باش توصل بكل جديد ان شاء الله. المهم هنايا البنات راه بديت معكم الفيديو من العشية. دخلت اختي هنايا الكوزينة، غادا ندير واحد رغيفات هكا ديال معمرين، مسيمنات معمرين صافي. هنا اختي خديت الدقيق الابيض وخديت الفينو ونص sachet ديال خميره الحلويات ومليحه، وغادا نجمع العجين ديالي بالماء اللي يكون دافي، ونخلي اختي العجين ديالي حتى ترخف مزيان. راكم عارفين العجينة ديال المسمن راه كتبغي تكون مرخوفه، يعني تخليوها تعطيكم الطوع ديالها، فهمتوا؟ يعني تخليوها ترتاح. المهم هنايا بالنسبة للحشوه درت داكشي اللي عندي، درت الكفتة، درت البصله اللي مشلضه، الفلافل، ودرت خيزو محكوك وصافي. وغادا نزيد الزيت وغادا نزيد العطريه صافي. هذه هي الحشوه اللي غادا ندير. ايوا صافي هنا اختي كنجمع في العجينة ديالي على شكل العجين ديال المسمن العادي صافي. نعجنها مزيان اختي وندلكها ونديرها في شي بلاستيكه ونخليها ترتاح. من بعد ما درت العجينة ديالي هكا في بلاستيكه نخليها ترتاح، وغادا ندوز باش غادا نطيب هاد الحشوه هادي. ومني طيب غادا نخليها حتى تبرد، عاد نبدا نعمر في المسيمنات. راكم عارفين الا كانت الحشوه سخونة راه كتقطع لينا العجينة. المهم هنايا اختي التوابل، درت البزار، درت الخرقوم، سكنجبير، التحميره، ودرت الملحة. المهم التوابل العادية اللي كنديرو في الحشوات. زدت غير العطريه ديال الكفتة هادي البنات، عرفتي كتعطي واحد اللذة زوينة للحشوه، كتجي فيها واحد البنه زوينة الصراحة. ايوا صافي غندير الزيت صافي، وغنشحر اختي الحشوه ديالي مزيان، طيبها مزيان حيت غادا نطيب انا المسمنات غير في المقله. بصراحة جاو لذاذين فنين ومورقين وبنان صراحة. صافي هنا اختي دزت باش غادا ندير flan. راكم عارفين مع الصهد وداكشي كنبغيو اختي هكا شي حاجة في العشية تكون باردة حتى المور هكا ال goûter وناكلوهم. المهم درت هنايا هادو ديال ال fraise، درت تما اطرو ديال الحليب، وغادا ندير جوج ساشيات ديال ال flan ديال ال fraise والسكر بطبيعة الحال حسب الذوق، ضروري كندير انا السكر صافي. نخليهم حتى يغلاو ونديرهم هكا في كويسات ونديرهم اختي في الثلاجة حتى يبردوا مزيان، وعاد ناكلوهم ديك الساعة. صافي البنات، من بعد ما بدات كطيب الحشوه رانا زدت واحد المعيلقه ديال الصوص الصوجا، راكم شفتوها في الفيديو. صافي هنايا بديت نشكل العجين ديالي هكا الكويرات اللي يكونوا صغارين، المهم على حساب القياس. الحشوه راه صفيتها من ديك الزويته، درتها تما في ديك الزليفه، هي باش غادا هاد الزويته هادي هي باش غادا نبدا نورق هاد المسيمنات هادو باش كيجي داك اللون ديالهم مذهب وكيجي زوين. من بعد ما شكلتهم كويرات عاودت غطيتهم بهذيك البلاستيك، نخليهم يرتاحوا واحد شوية، وغادا ندوز اختي نغسل هاد الماعن باقي ليا نغسلهم كاملين. بما هكا ارتاحت ليا ديك العجين ديالي باش هكا منين نبغي نبدا نخدم فيهم يجوني ساهلين ويعطوني الطوع، يعني ما يعذبوني ما حتى شي حاجة، ومنها اختي كيجيو مورقين وكيجيو زوينين. المهم انا غادا نغسل الماعنات ونرجع معكم اخواتاتي. ايوا صافي اختي، من بعد ما غسلت المعينات غادا ندوز اختي باش نبدا نورق في المسيمنات ديالي ونعمرهم. المهم كناخذ هنا كويره كنطلقها عادي، كنطلقها مزيان اختي حتى كيبان ليا سطح العمل باش ما يجيوش معجنين، راكم عارفين يجيو مورقين. ايوا صافي اختي هنايا كنطلق فيها كيف ما شفتي. الحشوه بطبيعة الحال خليتها حتى بردات باش ما تقطعش ليا العجينة. صافي هنايا كنورق فيها كيف ما شفتوا. ايوا صافي هنا غادا نبدا نقطع فيها. المهم هاد الطريقة البنات راه كتجي ساهله وكتجي زوينة، وحتى فاش كتبغيو هكا تقرصوها وتبداو طيبوا فيها ما كتحل لكم ما حتى شي حاجة، ما كتخرج لا حشوه لا والو، يعني كتكون فيها هكا طبقه من التحت وطبقه من الفوق، ما كتخرج لا حشوه لا حتى شي حاجة. المهم هنايا كندير واحد الكمية ديال الحشوه كيف ما شفتوا، كنحاول هكا نبسطها على شكل هكا مربع. صافي وكنبدا نتني. المهم الطريقة راكم كتشوفوا فيها موضحة لكم في الفيديو. صافي وكنبقى هكا مرة ندهن بديك الزويته هكا من الداخل باش كيجيو محمرين حتى من الداخل، كيجي فيهم داك اللون احمر ومذهب وزوين. ايوا صافي البنات نكمل الكمية كاملة اللي عندي، عاد ندوز اختي نبدا نطيب فيهم في المقله. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا اختي كملت الكمية كاملة اللي عندي. ايوا صافي اختي دابا غناخذ المقله الثقيلة نسخنها، وغادا اختي نبدا نطيب في المسيمنات ديالي اولا الرغيفات كله وشنو كيقول ليهم. وغادا اختي نرد هنايا الماء باش غادا نعمر واحد البريريد ديال اتاي. وصافي اختي ونطيب دوك المسيمنات. صافي هنايا كنطيب فيهم كيف ما شفتوا الطريقة العادية ديال المسمن العادي، كنرش شوية ديال الزيت وكندير اختي المسمنات ديالي، غير كنديرهم كنبقى نقلب فيهم باش كيجيو هكا منفوخين من الداخل، يعني ما كيجيوش معجنين. ايوا صافي هانتوما معايا خواتاتي غنوريكم كيفاش جاو من الداخل. صراحة جاو فنين، جاو لذاذين ما تشبعوش منهم، وانا صراحة درت كمية كبيرة شوية صراحة كلينا منهم وشاط ليا، درتهم هكا في الفريكو حتى الغد ليه. وعاودت سخنتهم اختي وكليناهم. صراحة كيجيو زوينين، انتم كيف ما كتشوفوا معايا راه كيجيو مورقين ومقيرمشين، ما تشبعوش منهم صراحة، وحتى البنه يا سلام. ايوا صافي هنا اختي كملت الكمية كاملة اللي عندي مع واحد البريريد ديال اتاي منعناع اختي. ايوا صافي اختي، واخا الحراره اختي راه كنديروا داكشي سخون ونشربوا اتاي ونديروا كسكسو ونخليو ما نديرو. ايوا الحمد لله. واخا صراحة كيجيو شي ايام كتكون واحد الحرارة بزاف كاع ما كنقدروش ناكلو كاع نهائيا، يعني اللي درتيها كتاكلي منها غير شوية صافي وكتنوضي اختي. والايام اللي كيكونوا هكا شوية راه حنا كناكلو الحمد لله اختي، الله يرحمنا. ايوا صافي اختي، من بعد ما كلينا الحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. خرجت اختي هنايا نتسخر. المهم غير هنايا في هنا حدايا واحد الهري، جبت اوني قرب يسالي ليا جافيل حتى هو. خديت هنا غير واحد الليتر، واخا اختي هاد ايترو راه ما كيدير ليا حتى شي حاجة. واخا اختي راه اش غنقول لكم، راه ايدي راه كتولي حالتها بالكزيمه والله العظيم. ورغم ذلك اختي جافيل راكم عارفين ضروري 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 ومؤكد ضروري في غسيل الماعن. مازال تسياق تقدري ديري هكا سانيكرو. وانا كنوريكم ايدي كيفاش ولات اختي بالكزيمه. وصراحة من ديما ملي كنكثر هكا جافيل كتولي ليا ايدي بحال هكا. مولفه كناخذ واحد البوماده وما لقيتهاش هنايا، ما لقيتهاش عند ال pharmacien، قال لي مقطوعة. ايوا صافي قال لي جربي هادي، انا غادا نجربها ونشوف حتى هي واش غادا توافقني ولا لا. صراحة عرفتي كتشدني هاد الكزيمه بحال هكا في ايدي، عرفتي كنبقى نحك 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 نحك. المهم اللي فايت جاية هالكزيمه وداكشي راه غادا تعرف كيفاش. عرفتي راه هكا لا قطعتي هكا مطيشه كتحرقك. مهم صعيبة صعيبة صعيبة. هانتوما حتى هنايا من التحت. ايوا الحمد لله. المهم راكم عارفين جافيل شي حاجة اللي ضرورية في الدار. غتقولوا لي les gants وداك الشيء مولفه كنت كنديرهم، ولكن اختي راه ماشي بحال تشقي بيديك والله كيعنكشوني صراحة. ولكن مني كنوصل لواحد الحد صافي كنولي نديرهم، واخا كتجيني ديك الشقة ماشي تلهيه ولكن كنديرهم. المهم خديت هاد البوماده هادي، قالوا لي حتى هي زوينة هكا الكزيمه والحموريه والحكه وداك الشيء. صافي المهم خديتها نجربها على الله يا ربي تصدق. اما ديك اللي كنت كناخذ الصراحة فنه نفس الثمن تقريبا، ولكن اختي ما لقيتهاش. ايوا صافي هنا كنوريكم اشنو خديت. خديت هنايا هاد بواطه هادي ديال الفرماج، هادي ديال هولندي، الصراحة فنه، يا هاد الذهبية يا الزرقاء يا اختي هما اللي كيجيوني الصراحة بنان. اما الاخرين ما بقيتش كنحملهم والله. هادو اختي كيجيوني زوينين حتى الا كليتهم بعداك تحسي بداك المذاق ديال الفرماج. اما كاين شي نوع راه والو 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 والو. ايوا المهم خديت هنايا هاد liquide هذا زين، صراحة هو اللي صافي اعتمدت عليه وليت كناخذو. كنت في الاول كناخذ فلوطه، دابا صافي وليت كناخذ غير هذا. وزادوا هاد اللعيبة هادي ما كانتش فيه ديال السداده، دابا ولات فيه. وهاد الموفا البنات واعر، مولفه كناخذ الزرق. المهم اليامات الاولى كنت كناخذ غير الزرق الزرق الزرق، دابا صافي هاد الموف جاني احسن من الزرق بزاف. صافي خديت تما papier hygiénique، خديت هنايا هاد باكية ديال الخمارات اختي ضروريا كنحتاجهم. خديت هنايا الخميره الفورية هذه ديال السبوله. خديت هنايا واحد ربيعة هكا ديال السكر. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو اختي ديال اليوم. نتمنى يعجبكم، ما تنسونيش عفاكم من واحد like فضلا وليس امرا، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.